شوف الناس اللي معناها اعتدت علينا وفكت لنا المطعم نتاعنا وغارت علينا وخرجتنا بالسيف، خرجوهم ومشاو روحوا. واحنا معناها من امس من البارح قاعدين لهنايا معناها. شوفها، شوف معناها حاطينا في الحجز، معناها كأننا مجرمين، احنا كأننا مجرمين. شوف احنا وين قاعدين في الحجز، معناها في مركز الشرطة في الحجز. أنا ومرتي معناها في الحجز. معناها يرضي ربي هكا، معناها الناس اللي اعتدت علينا وفكت لنا المطعم نتاعنا وفكت لنا فلوسنا وسرقتنا يروحوا، واحنا حجزونا.